خلص صار وقته لهيدا الفيديو. شو هي الترندات الدارجة بعالم الموضة لربيع صيف 2025؟ والبداية مع ال florals. ال florals بكل الوانهم وبكل اشكالهم بكل ستايلاتهم، ما راح يكونوا بس على شكل طبعات، كمان راح يكونوا على شكل 3D shape موجودين بقطع الملابس وبتصميم. واخيرا صار فيك تلبسي ثياب الجيم برا الجيم. هلا بعرف اكتريتكم بتعملوها، بس بهيدا الموسم كتير trendy وكتير in انك تكوني عم تلبسي ملابس الرياضة برات ال gym. ال bohemian style اللي كتير ناس بحبوه وكتير ناس ما بيطيقوه رح نشوفه كمان كتير بهيدا الموسم. اللبس الرسمي على انواعه كمان رح نشوفه كتير، رح نشوف البدلات الرسمية، رح نشوف ال blazers، ورح نشوف ال trousers. ال nautical style راجع بقوة، يلي هو style البحر اذا فينا نسميه، او style البحارين. وهيدا style بيتميز انه بيجمع لونين كتير مهمين سوا، هن الابيض والكحلي. الحقائب الغريبة باشكالها وبالوانها وبستايلاتها وبال material اللي معمولة منها رح تكون كمان كتير in. يعني الحقائب ال out of the box يلي رح يكونوا statement piece رح نشوفهم كتير. التول رح نشوفه بقوة بال SS25، يعني رح نشوف القماش الشفاف كتير. في كتير اشياء ما لازم نشوفها يمكن نشوفها، فنصيحتي لكم ما تخلونا نشوفها وبطنوها من تحت.